طيب يا اغنية، شو عندك؟ عندي ظلمين ارض. قصدي شو مشكلتك؟ مشكلتي ان اولادي مختلفين عليها. يا عمي شو جابك؟ شو جابك؟ جابني ابني وروح. والله يجيبك يا دكتور، انا بقصد ليش اجيتي عند الدكتور؟ لانه الدكتور بيقدرش يجي عندي. عزيان. طيب يا ستي شو بجعك؟ والله بوجعني كل جسمي، من اول دوار بتنزل على الشمال بتلف بتنزل لتحت، تاخذ على الكيكار لتحت تحت كل جسمك ولا الحارة اللي بجعك؟ عم بسألك شو بجعك؟ يعني وين ما بصير بجسمي بوجعني، هون بوجعني، هون بوجعني، هون بوجعني. اشوف ولا اصبعك؟ اي. طب اصبعك مكسور. مشان هيك. لازم تعملي صورة. صورة سيلفي؟ صورة أشعة. بعرف التليفون بيعمل أشعة. هسه بعطيكي بتروحي تعملي صورة أشعة. طيب هسه بصورة لإصبعي، يلا. طيب يا ستي. تاخذي دواء إشي؟ باخذ. ايش بتاخذي؟ الحبة الطويلة الصبح، والحبة الزهرية المغرب، وبالليل 3 حبات. حبات شو؟ اسكيمو ليمون. حبات دواء، دواء. دواء باخذ. بتاخذي الدواء على الوقت؟ لا. ليه؟ بعمل هفتة عالة للجراثيم. كل يوم ناخده على الوقت بقعدوش يتفاجئوا، هيك بعملها بعينه. الا. عندك ضغط؟ عندي 3 طناجر ضغط وواحد العادي للرز. ضغط، ضغط في جسمك، ضغط. ضغط في جسمي؟ بيطلع معك الضغط؟ مرات بيطلع معي، مرات باخذ تاكسي. يا عمي ضغطك عالي. ضغطي عالي؟ الا بدي يتفجر ضغطي، اللي بشوفك بعلاج ضغطه. يما. السكر كيف عندك؟ عالي على الاخر. عالي؟ حطيته باعلى خزانه بالمجلى. السكر عندك مش في مطبخك، في جسمك. شو انا كعكيه؟ عالي عالي، قلب على السكر، حطيته بعيد. طيب. تشربي؟ الا بشرب، ايوه. شو بتشربي؟ كولا zero. تشرب مشروب، مشروب يعني. مشروب. لا عزة، شو المشروب؟ بشرب يعني قالوا لي انه اذا بشرب عرق، اذا بستعمل العرق بصير البيت نظيف. صرت اشرب عرق، والله اشوف الدار بتوجوج. كبروا كمان. صرت استعمله. عدش اشوف وسخ شيلي. حدا. شيلي. انت عندك ازمة؟ عندي أزمة مالية وأزمة عاطفية. أزمة، أزمة ضيق تنفس، ولازم تبطلي الدخان، لازم توقفي الدخان. أوقفه للدخان؟ ما هو موقفش، هات شوف.